السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في la vidéo تاع اليوم. معكم خالد بان، formateur graphique et photographe professionnel. واليوم رانا في la troisième vidéo تاع la série تاعنا نتعلموا Lightroom بالدرجة الجزائريه. و la vidéo تاع اليوم حتكون تقدروا تقولوا la plus importante في la série تاعنا، parce que حنتعلموا نديروا التعديل الاساسي اللي هو الصح، اللي هو يخلي الصورة تاعي تولي صحيحه correcte، ومن بعد باش من تماك نديماري ندير عليها تعديل شغل ثانوي اللي يمد لي un style personnalisé. donc روحوا جيبوا كش عفسه، اذا انت تحب القهوة كيما انا préparer طاس تاع قهوة ولا دير اتاي ولا نجيب لهم تاع العفسه، parce que la vidéo تاع اليوم حتكون importante وطويله، donc كملوها حتى la fin. Donc رانا هنا في Adobe Lightroom. اليوم ما حاش نشوفوا la partie bibliothèque، اليوم حنروحوا la partie développement. انا اليوم خيرت لكم هاد التصويره. علاش خيرتها هي spécialement؟ Parce que هاد التصويره شوية compliquée، c'est vrai تصورت bien، ال cadrage شباب، la correction d'exposition تاعها مليحه، sauf que فيها ال problème تاع le contre-jour. معناتها هاد التصويره لازم تتعدل بال logiciel. هاد التصويره عطاها لي un photographe واسمه كمال العريبي، ملقب بابا فان. C'est un très bon ami à moi و très bon photographe. Donc نخليكم compte تاعو انستغرام هنا كيما راكم تشوفوه، وندير لكم le lien في la description. روحوا ضربوا طلع على واش يدير، و même temps يمد des conseils par rapport la photographie، la vidéo و les logiciels، donc حتستنفعوا من عنده. Donc ندخلوا directement في صلب الموضوع. كي نكونوا في la partie développement، puisque c'est une partie لي jamais شفناها من قبل، نهضروا على les fenêtres اللي كاينين فيها. Donc نبدا ب la fenêtre اللي جاية la gauche. Donc فيها la partie navigation اللي هضرنا عليها من قبل، اللي تخليك تزومي في l'image. فيها la partie paramètres prédéfinis، هذه جديدة علينا. Navigation شفناها من قبل، bibliothèque، بصح paramètres prédéfinis جديدة علينا. واش معناتها paramètres prédéfinis؟ هما c'est des réglages واجدين يبروبوزيهم لك Lightroom، اللي يقول لك تقدر تابليكيهم directement. Par exemple دوك نجي لهنا، par exemple يقول لي noir et blanc، نكليكي لهنا، هاوليك يبروبوزي لي plusieurs types de noir et blanc، par exemple création، هاوليك proposer لي plusieurs réglages واجدين. Donc نقدر هاد les réglages نطبقهم directement، يعجبوني يولوا هادو هما les réglages تاع l'image تاعي. نقدر نطبقهم ونزيد ندير عليهم تعديلات، comme نقدر نكري انا réglage تاعي ونولي نابليكي على كاع les photos تاعي. وهاد العفسة عفسه مليحة بزاف، surtout pour les personnes اللي يحبوا يكونوا عندهم un feed Instagram harmonieux، اللي كاع التصاور اللي يحطوهم يكونوا عندهم le même traitement. Donc هادي عفسه مليحه، بصح ان شاء الله نشوفوها dans une vidéo prochaine. Donc شفاو على هاد الكلمة paramètres prédéfinis، ولا نعيطوا لها بكلمه واحدة اخرى preset. Donc ان شاء الله حندير لكم vidéo spéciale وشنو هما les presets، كيفاش نكري preset، وكيفاش نمد ال preset تاعي l'autre personne باش يوتيليزيه، ولا كيفاش نيتيليزي انا d'autres presets تاع عباد اخرين. صح، donc حنا نروحو la partie la plus importante اللي هي la fenêtre اللي جاية هنا à la droite. C'est vrai عندي la fenêtre اللي جاية من تحت، هضرنا عليها في la partie bibliothèque، اللي هي تمد لك كاع le dossier واش فيه تصاور. Donc حنا خيرنا هاد التصوير. Donc حنا حنهضروا plus important على هاد ال côté اللي راهو على droite، plus précisément على هاد la fenêtre اللي اسمها réglages de base، اللي هو التعديل الاساسي. واش معناتها réglages de base؟ معناتها حندير تعديلات اساسية على l'image تاعي، وين نكوريجي كاع العفايس اللي راهم غالطين فيها باش نديرها نرجعها صحيحه correcte، ومن بعد موراها باش نقدر ندير عليها شغل تعديل ثانوي ولا تعديل personnalisé على حسب انا كيفاش نحب تخرج لي l'image في la fin. دوكا حنا نغلقوا هاد la fenêtre باش ما تقعدش تجيني فينا، باش l'image تبان كبيره، ونروحوا ل réglages de base. Donc réglages de base كي حتفتحوه حتشوفوا بلي فيه plusieurs curseurs. ما حاش تخمم بلي نبدا ندني à droite à gauche، à droite à gauche، حتى نلحق ال résultat اللي يعجبني. انا حنفسر لكم اليوم réglage par réglage واش معناتها وشنو هي la définition تاعو، باش ان شاء الله تفهموه، تولوا n'importe quelle application de traitement d'image كيما Lightroom، كيما Photoshop، كيما Adobe Premiere، كيما les applications تاع تليفون Snapseed، كاع تقدروا تستعملوهم facilement وتفهموا واش راك دير في l'image. صح، نبداو. Donc منا عندي couleur، منا تقول لي noir et blanc. معناتها لو كان نكليكي لهنا l'image تاعي directement حتولي noir et blanc، و les modifications اللي حنديرهم لهنا حنديرهم على l'image وهي en noir et blanc. Donc حنا نخليوها couleur. حنا قبل ما نبداو نديرو les réglages لازم نديتيكتيو وين راهو ال problème في l'image هادية. لو كان نحكم l'image هادي وناناليزيها بعيني برك، نشوف بلي عندها une partie هنايا راهي مظلامه بزاف. وكي نقولوا مظلامه، sombre، معناتها فيها manque d'information. كاين بلايص ماهمش يبانوا لي واش فيهم، الحشيش ماهوش يبان لي كيفاش راهو، وكاين بلايص كيما هادو ما راهم ضاويين بزاف، كيف كيف ماهوش يبانوا لي les détails لهنايا. انا لازم نريكيبيري les détails منا ونريكيبيري les détails منا، تولي l'image تاعي كاع فيها les détails. هنا وين راهي مظلامه نعيطوا لها في la photographie sous-exposée، معناتها ناقص فيها الضوء. وهنا وين راهي ضاويه نعيطوا لها surexposée، معناتها فيها الضوء بزياده. وهنا في الوسط entre les deux نعيطوا لها image bien exposée، ولا هاد l'endroit راهو bien exposé. Donc حنايا مادام انا عندنا problème تاع الضوء، معناتها الحاجة الاولى لازم ندير عليها تعديل تاع الضوء، ومن بعد نقدر ندير عليها تعديل تاع la netteté، نقدر ندير عليها تعديل تاع les couleurs وتعديل تاع la balance des blancs. بصح قبل ما نعدل les couleurs و la netteté لازم نكون نشوف. دوك انا هاد l'image ماهيش نشوفها مليح، معناتها لازم نسقم قبل الضوء باش نروح ندير تعديلات اخرين. دوك باش نسقم الضوء معناتها حنخدم في هاد les six curseurs اللي كنتو تشوفوهم هنايا. On va dire 5. Donc exposition هو الاول، lumière، haute lumière en anglais نعيطولو highlight، ombre نعيطولو shadow، blanc et noir. Exposition اش معناتها؟ معناتها هي حت corriger لك la lumière في كاع l'image، معناتها اذا زدت فيها partout يزيد الضوء، اذا نقصت فيها partout ينقص الضوء. معناتها remarquez كيما هنايا او ناقصني الضوء هنايا في les ombres، donc كي نزيد في l'exposition يزيد الضوء في les ombres، بصح ثاني يزيد في les parties haute lumière، سما تولي ضويه بزاف. معناتها هدايا ما حاش يساعدني في هاد le cas، انا راني حاب نزيد الضوء هنايا بلا ما نتوشي la partie هادي. Donc لازم نجي نخدم la lumière هنا، وهاد la partie يعيطوا لها traitement de lumière partiel، معناتها chaque endroit نديرو traitement وحدو. Donc انايا باش نبدا نجي لهنا نقرا haute lumière، معناتها البلايص اللي فيهم الضوء بزاف donc يعني بهم هادوما. نقرا لهنا ombre، donc البلايص اللي ما فيهمش الضوء donc يعني بهم هادوما. هنا نقرا blanc، معناتها البلايص اللي فيهم la couleur blanche، donc كيما كنتو تشوفوا هنايا كيما الزرق هذايا فيه ال blanc، هنا كاين فيه ال blanc، و noir لا وين كاين noir. Donc حنا نبداو نخدموا بالعقل. Donc نبداو ب les ombres، ماذا بيا انايا نسقم هاد la partie قبل. Donc les ombres واش ندير لهم؟ نزيد فيهم الضوء، voilà. Donc حتى لهنا ça va، راني نشوف بلي résultat عجبني، voilà. بصح واش صرا؟ لحقت ل 100%، معليش c'est pas grave. Donc نروحو les noirs، لو كان نزيدو ولا est-ce que نقصو. دوك هادية هنايا لازم تفهم ال principe تاع ال contraste، باللي قد ما يكون l'image تاعك فيها contraste قد ما تكون فيها plus de netteté. واش معناتها contraste؟ C'est la différence entre les parties noires و les parties blanches ولا les parties bien éclairées et les parties sombres. Donc هنايا لو كان remarquez، لو كان نطلع في les noirs شغل تحسوا بلي l'image perdait noir، donc ولات رايحة beaucoup plus لل gris، معناتها ما عنديش بلايص بزاف contrastées. Donc انا je préfère contraire نزيد فيه شوية بصح ما sans exagérer، نديرو par exemple moins 5. نروح دوكا les وين كاين haute lumière. Donc هنا واش ندير؟ نقص في les hautes lumières. Remarquez، hop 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 hop، magnifique، récupérer les détails من le ciel، voilà. Mais voilà نخليها moins 90، نزيد نقص في les blancs pour récupérer plus de détails. Donc حتى لهنا remarquez توشيت غير هاد les quatre fenêtres، l'image ولات on dirait image وحده اخرى. Donc باش تشوفوا avant et après في Lightroom تقدروا تجوا لهنا وين مكتوب Y Y، تكليكيو عليها، donc يعطيكم avant et après. هاي كيفاش كانت l'image، هاي كيفاش ولات، différence كبيره، alors que حنا درنا un seul réglage اللي بدلناه اللي هو هادوما les réglages تاع traitement partiel. À chaque fois نكليكي لهنا يعطي لي un visionnage différent تاع avant après، نعاود نكليكي لهنا تعاود تولي l'image كيما كانت. ولا تقدروا تكليكيو على shift S، shift plus S باش تشوفوا avant et après. كليكي shift S، تعاود كليكي shift S، تعاود تولي كيما كانت. Donc هذه مليحة باش تعرفوا كيفاش كنتو وكيفاش تافونسيو في ال traitement تاعكم. دوكا مادام درنا le traitement partiel تقدر تعاود تولي l'exposition وتبدلها كيما تحب، تزيد فيها ولا تنقص فيها على حسب le goût تاعك، mais en sachant que خلاص سقمت ال problème تاع la différence d'exposition اللي كانت عندي من قبل. Donc مادام سقمتها دوك نقدر نزيد في الضوء في كاع l'image ولا نقص الضوء كاع l'image كيما نحب. C'est bon، كملنا مع الضوء. دوكا نروحو contraste. واش معناتها contraste؟ La définition تاع le mot contraste en français معناتها contraire، معناتها عفسه تعكس عفسه. حنا هنايا في le traitement d'image ال contraste شنو هو؟ معناتها la différence entre les parties bien exposées و les parties sombres et les parties claires، la différence بين عفسه مظلامه وعفسه ضاويه. Donc حنا remarquez بلي لو كان نزيدو في exposition تبان لك l'image شغل ظلامت، بصح هي في الصح ماشي ظلامت. Les parties اللي كانوا sombres كيما هنا les montagnes كيما الحشيش هنا زادو ولاو sombres اكثر، و les parties اللي كانوا claires زادو ولاو claires اكثر. Remarquez هنا les nuages كي نزيد فيه، donc واش يصرا؟ تزيد la différence entre les parties claires et les parties sombres، وكي تزيد la différence واش يصرا؟ L'image تولي تبان فيها plus de profondeur. وهاد العفسة pour les personnes اللي يديروا ال dessin يعرفوها، باش نكريو la profondeur في ال dessin واش نديرو؟ نكريو نديسينيو عفايس مظلامين على عفايس اخرين، donc تولي عندي تبان عندي la profondeur ولا شغل 3D في l'image تاعي. ولو كان نقص في ال contraste تنقص هذيك la différence entre noir. وال blanc remarquez تولي تبان l'image شغل شهبه، تولي تبان قديمه. C'est pour ça علاش تبان قديمه، parce que les photos تاع بكري ما كانش فيهم بزاف contraste. Donc حنا واش نديرو؟ ناجوتيو شوية contraste بصح sans exagérer، parce que كان تيكزاجيري l'image تولي تبان bizarre، شغل تولي تبان فيها بزاف les détails، تولي تبان dessin. Donc انا par exemple je vais ajouter حتى 15، هكذا بانت لي بلي مليحه. Par exemple لو كان نتوما درتو réglage وما عجبكمش، نقولوا زدتو في هدايا، باش تعاود ترجعوا لل zéro c'est simple. في Lightroom داروا لنا واحد العفسة بزاف utile اللي هي تجي لهنا، دير double clic rapide فوق هاد ال bouton، تك تك، تعاود تولي لبلاصتها. Voilà، donc هنا نعاود نرجعها 15. راني اجوتيت contraste، ما اجوتيت شوية les détails، اجوتيت شوية la netteté بال contraste. دوكا نهبطوا لهنايا اللي هي la présence. La présence وشنو هي؟ نهضر لكم على la clarté parce que هو ال réglage اللي اكزيستي في كاع les logiciels، ومن بعد الاخرين c'est des réglages اللي زادوهم في la version الاخرانية هذه تاع Lightroom. La clarté وشنو هي؟ كاين اللي يعيطوا لها micro contraste parce que تبان بلي تفونكسيوني كيما contraste، مثل le même effet تاع ال contraste. كي تنقص فيها شغل تبان نقصت la netteté تاع l'image تاعنا، كي نزيد فيها تزيد la netteté. وشنو هي la clarté؟ هي c'est ال micro contraste، شغل ترياجي كيما ال contraste mais d'une façon plus approfondie. انا باش ما نتعمقش فيها بزاف واش ندير؟ اذا كانت l'image تاعي بورتري ندير 15. علاش؟ Parce que فوق 15 يولوا يبانوا بزاف les détails ويولوا يبانوا بزاف les défauts، les boutons اللي كاين في ال visage و les cicatrices وكلش. واذا كنت في paysage نديرها 30، تسمى نحفظها 20 30 باش ما نكسرش راسي. كيما هنا انا paysage نديرها 30. Voilà، mais puisque اجوتاو لي معاها texture و correction de voile، نقدر ما نلحقهاش 30، نخليها في 15 ونزيد نيتيليزي هادوما pour avoir plus de netteté. Ça dépend résultat اللي نحب نلحق ليه. Voilà، donc هاني نعاودو نديرو Shift S، هاليك وين كنا، وين رانا لاحقين حتى لدرك. واش بقى لي ثاني؟ بقى لي vibrance saturation وبقى لي température et teinte. دوك نعاودو نطلعو لهنا نشوفو واش معناتها température et teinte وبعد نروحو vibrance saturation. Déjà هنا واش راكم تشوفو؟ كنتو تشوفو مكتوب deux lettres BB. واش معناتها BB؟ ماشي bébé اللي تقولوها la conjointe تاعكم، لا لا، هادي BB معناتها balance des blancs. واش معناتها la balance des blancs؟ هو réglage كاين في l'appareil photo، هضرنا عليه في واحد la vidéo، donc اللي ما شافهاش لازم يروح يشوفها، يلقاها في la chaîne YouTube تاعنا، نخلي لكم le lien هنايا، روحوا شوفوا شنو هو la balance des blancs وعاودوا ولوا. Donc هاد l'image اللي راهي هنايا لازم تعرفوا بلي c'est un fichier RAW. كيفاش نعرف بلي fichier RAW؟ نعبس sur la lettre I خضراء او كتب لي هنايا اسم l'image RW، معناتها c'est un fichier RAW تاع appareil photo Sony، la date اللي تصورت فيه، l'heure ولا la taille تاعها، la résolution. كان زيد نعبز I une deuxième fois واش يكتب لي؟ يكتب لي les EXIF، donc 1 sur 40، f 10، ISO 300 320، l'objectif 16 millimètres، l'ouverture تاعو وكلش. Donc انا في un fichier RAW. كي تكون تخدم fichier RAW، la balance des blancs هنايا لو كان تكليكي لهنا او يبروبوزيك des balances des blancs كيما كاين في les appareils photo prédéfinies. Par exemple ندير auto، voilà، nuageux، كنتو تشوفوا بلي la couleur تاع l'image تتبدل. Voilà، donc حنايا soit ديرها auto وتخلي logiciel يستكلف وحدو، soit تخير واحد من هاد les paramètres prédéfinis. Par exemple دوك حنا على بالنا بلي c'était lumière de jour، باينة بلي y avait pas un ciel nuageux، ما كانوش هذوك المشاكل. Donc نقدر نجي لهنا ونقول له lumière naturelle، donc راه كوريجاها وحدو. ولا نحب انا نكوريجيها manuellement، نقدر نجي لهنا وين مكتوب température ونجي soit نديها من جهة ال jaune، soit نديها من جهة ال bleu. Donc هذه la balance des blancs لازم تكوريجيها، معناتها اذا كانت influence couleur رايحة لل jaune تسوبريميها، تاجوتي ال bleu باش يسوبريما ال jaune. اذا كانت رايحة لل bleu تاجوتي ال bleu، تاجوتي ال jaune يسوبريما ال bleu. وكاين des moments وين حنا شغل نغلطوها، نفوسيو la balance des blancs الغرض فني كما يقولوا، pour une raison artistique، باش تيكسبريمي une sensation، زعما تحب تبين هذيك la photo بلي تخوف تديها رايحة لل bleu، تحب تبين عفسه dramatique ولا عفسه sensuelle تديها رايحة لل jaune et cetera. صح، واش عندنا تاني؟ عندنا هاد la pipette اللي راكم تشوفوها. هاد la pipette لازم انت تمد لها ال blanc، le vrai blanc، تحوس عليه اذا كان عندك في l'image، اذا ما كانش عندك ما تقدرش تيتيليزيها. Par exemple انا راني نشوف بلي هدايا presque c'est un vrai blanc، نكليكي عليه ومن بعد هي من هذاك ال blanc تكوريجي la balance des blancs وحدها، باش تخوف بلي فوساتها بزاف نعاود نجبدها نديها لل jaune خير. ومن بعد la teinte، هادي la teinte. وشنو هي؟ كاين بزاف les appareils photo اللي عندهم une teinte يبونشيو ليها، تلقى l'appareil photo تاعك تروح شوية vers ال vert ولا شوية vers ال magenta. Donc انت باش تنحي هذيك la teinte تجي لهنا، هاي تجبدها لل vert يتاجوت ال vert، تجبدها لل magenta يتاجوت ال magenta. اذا كانت l'image تاعك رايحة لل magenta، كي تجبدها لل vert يسوبريما ال magenta et ainsi de suite. انا ندير double clic باش تعاود تولي كيما كانت. Je pense بلي ناجوتي شوية ال vert puisque c'est un paysage، donc ال vert حيزيد يمدلو plus de valeur. Voilà، من داك ندير shift S باش نشوف avant après. Voilà، donc هذه هي la balance des blancs. نهبطوا لتحت vibrance، saturation. Donc saturation، نبدا ب la définition تاع saturation. Saturation واش معناتها؟ Saturation هي l'intensité de la couleur، معناتها la présence تاع la couleur، هذيك la couleur شحال راهي présente في l'image. اذا كانت saturation طالعه بزاف، remarquez بلي كاع les couleurs يولوا بزاف حاضرين في l'image تاعي، au point وين كيما حنا نقولوا بالدرجة تاعنا يولوا يبانوا حامقين. ولو كان نقص في saturation، تنقص la présence تاع la couleur، تنقص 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 حتى hop تولي ما عنديش la présence تاع la couleur. Donc l'absence تاع les couleurs هو يمد لي le noir et blanc. Donc نقولوا image noir et blanc ولا نقولوا image désaturée، معناتها ما فيهاش les couleurs. Donc حنا فهمنا بلي saturation هي la présence تاع les couleurs. Vibrance شنو هي؟ C'est un réglage qui permet d'équilibrer la présence تاع les couleurs هادوما. Par exemple كيما كنتو تشوفوا هنا، رانا نشوفوا بلي وشنو هي la couleur اللي راهي دوميني. نشوف بلي ال jaune راهو يدوميني بزاف، وما شوية ال bleu وشوية ال vert. لو كان نطلع vibrance، رماركيو بلي ال vert هو اللي يزيد، parce que علاش؟ Logiciel واش يسي يدير؟ La couleur اللي راهي absente شوية راهو يزيدها باش يلحقها مع خاوتها، يولوا كاع في le même niveau. Donc كي تزيد vibrance يكيليبري لك les couleurs، كي تنقص فيها يغاردي هذاك le déséquilibre. كان تنقص فيها كاع يديك ما توليش noir et blanc. Donc c'est pour ça تنقص maximum هذوك déséquilibre. بصح كي كان ال jaune يدوميني، يقعد toujours jaune هو يدوميني. تسمى هذه ça dépend نتوما résultat راك حابين تلحقوا ليه. Par exemple انا في هاد l'image ماذا بيا نطلع شوية باش ال vert تزيد شوية la présence تاعو، ومن بعد نزيد شوية في saturation. Voilà، et voilà، انا استعملنا كاع les réglages تاع réglages de base، شفناهم واحد بواحد وشنو هو التفسير تاعو. نقدر à tout moment نعاود، مادام راني نمشي وراني نبدل في les réglages، نعاود نولي un autre réglage. Par exemple هنا balance des blancs، شفت بلي jaune دومينا بزاف، donc نبدل شوية la balance des blancs. Par exemple شفت بلي les hautes lumières راهم طالعين هنا، نزيد نقص هنا في hautes lumières، نقص هنا في exposition. معناتها ماشي معناتها تستعملت réglage خلاص ما نقدرش نعاود نستعملو. تقدر تعاود تولي n'importe quel réglage، تعاود تيتيليزيه، تعاود تموديفي l'image تاعك حتى تلحق résultat اللي تشوف انت vraiment بلي هذاك هو résultat correct. وهنا نمد لكم un dernier conseil pour les personnes اللي راهم لاحقين حتى لهنا ويشوفوا les vidéos، نقول لكم يعطيكم الصحة بزاف بزاف، و merci pour les commentaires et les j'aime et partage، vraiment ça m'encourage. و la famille تاعنا jour après jour راهي غير تزيد تكبر، وميستناو فيكم بزاف les surprises. Merci pour هاد le soutien. Donc باللي لازم ديروا تغذية بصريه. واش معناتها التغذية البصريه؟ لازم كل يوم تشوفوا les images sur Instagram، sur Pinterest، sur Google، sur كاع les plateformes يبارطاجيو فيهم الناس تصاور، parce que قد ما تشوف قد ما ديفلوبي عينك، قد ما تتعلم دير traitement خير وخير. Voilà، انا لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. قبل ما نختموها ندير لكم باك تشوفوا avant après. Voilà، شوفوا وين كانت l'image وشوفوا حتى لوين لحقنا. Donc avec une seule fenêtre من Lightroom اللي هي la fenêtre تاع réglages de base، مازالنا plusieurs fenêtres مازال ما شفناهم، حنشوفهم ان شاء الله في les prochaines vidéos، قدرنا نلحقوا لهذا ال résultat. Voilà، donc واش نقول لكم في la fin، ندير لكم la photo هذه اللي تشوفوا فيها، نديرها لكم في le lien تاع ال description، تقدروا تيليشارجيوها en format RAW. واللي ما يعرفش واش معناتها format RAW، كيف كيف ندير لكم un lien تاع la vidéo، la différence entre JPEG و RAW، روحوا شوفوها باش تستنفعوا منها، زيدوا ديفلوبيو روحكم في la photographie. Donc ندير لكم le lien، تيليشارجيو la photo، طلعوها، ديروا لها traitement في الدار، وكاين l'email تاعي في la description، ابعثوها لي في l'email تاعي نشوفها ونرجع لكم par message ونقول لكم est-ce que مليحة وشنو هما العفايس العيانين فيها، واش خص فيها، واش كنتو قادرين تزيدو ديفلوبيو. Donc لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم خلونا un pouce bleu، abonner اذا ماكش abonné، ابعثها لصحابك، خلي les commentaires، نفرح كي نشوف un commentaire من عندكم. في la fin نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، نتلاقاو في prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.